كي ما نلقاش واش ندير تحلية، راح ندير لكم تحلية ال crème dessert بذوق الشوكولا و la vanille وال biscuit ولا اروع، بواحد الكريمه، بواحد الطبقات. كملوا معايا الطريقة والخطوات باش تنجحوا في الوصفة. اول مرحلة نديروها، تجيبوا les verrines تاعكم ولا les boîtes اللي عندكم ولا الكؤوس اللي راح نديروا فيهم التحلية تاعنا، نديروا لهم طبقه تاع بسكوي ولا طبقه تاع جينواز ولا طبقه تاع madeleine، تحبوا الذوق اللي حبيتو، اي ذوق ديروه. تسقوه بشوية الحليب، تحبوا شربات، تحبوا candy chocolat، تحبوا قهوة بالنسكافيه ولا حليب بالنسكافيه، اختياري. تخلوا طبقه البسكوي جانبا ونروحوا للكريمه السهلة والخفيفه اللي فيها 3 كيسان تاع حليب معمرين، راح نزيد عليهم 2 علب تاع فلو ذوق نواره بذوق la vanille، تخلطوا مليح مع مغرف كبيرة تاع السكر. بعد ما تعقد معكم الكريمه، تضيفوا لها حوالي نص علبة تاع بسكوي، اي نوع تاع بسكوي حبيتو عندكم، مغرف كبيرة مع تاع la chantilly، شوية la vanille، وتميكسوهم مليح بال mixeur. تتحصلوا على كريمة خفيفة اقتصادية وراح تتماسك معكم بكل سهوله. تخلوها تبرد شوية ونروح نفرغوها في les verrines تاعنا بعد ما بردت شوية فقط، ما تخلوهاش تبرد بزاف. ديروها كطبقه ثانية وتخلوا الكريمة تاعنا تبرد مليح مليح في الثلاجة لمدة 2 سوايع. وبالنسبة لطبقه الشوكولا، درت لكم 150 غرام تاع شوكولا سوداء Ambassadeur، ضفت عليها 2 علب تاع ياغورت ذوق شوكولا، 4 كاس تاع الحليب، مغرف صغيرة تاع الزبده، ذوبتهم مليح، فرغتهم كطبقه اخيره. والتزيين شوية تاع الكوكو كوبس اللي يجي طويل، يعني رقائق الشوكولا. تحبوا التزيين اللي حبيتوا ديروه، تحبوا ديروا رشه تاع كاكاو، تحبوا ديروا شوية sucre glace، وتزيين اختياري. التحلية هذه بزاف بنينه، اقتصادية وكريميه وتتقدم باردة. نتمنى تجربوا الوصفه. à la prochaine مع وصفات جديده، مع السلامه.